هاي حلوين، بدي أخبركم عن كلينكو. كيف خبرينا هو كلنا شو هيدا دواء غسيل، هيدا بننظف فيه الأرض. يعني هيدا عم تنظفي فيه الأرض. كان كتير حلوة ريحته. ايه يا مامي، هيدا هو. هيدا للجلي، هيدا بعقم، هيدا للإزاز، هيدا بشيل الدهون، هيدا بينظف الخشب، هيدا بينظف الصوفة الفرش، هيدا سحر، هيدا سحر هلا رح نخبركم عنه أكتر. هيدا بشيل التكلسات، وهول اثنيناتهم بتغسل فيهم كاسيا ايديها. تفرجيون السحر. يلا قومي. بدكم شي تتحفوا فيه هالفوطة. مامي تشيلي. يلا بتجيبوا هيدا السحر اللي قلت لكم عنه وبترشوا مطرح ما في تكلسات. بنرش منيح. من بعد نطرنا شوي، شوفوا مامي كيف تتحفون. هلا الشقفة الناشفة بنلمعها. قربي مامي، ليكو صرنا نشوف كاسيا صارت مراية. ايه. خبركم دواء الجلي اللي حبيته. شكله حلو وجوا لونه pink. ليكو شو بركازه منيح، وليكو شو بريحته. اطلبوه بسرعة، ما راح تندموا. bye. bye يا حلوين. bye يا حلوين.